تحية كتير كبيرة مني ومن كل مشاهدينا في نورمينا وفريق عمل نورمينا لزهراب. بنقدر هذه المشاعر الطيبة اللي كانت موجودة وكانت تجمعك بجلالة المغفور له الملك الحسين طيب الله ثراه. قديش زهراب كنت قريب من جلالة الملك، وقديش كنت تعرف تفاصيل يعني أكتر، يعني مش قادرة أعبر أنا التفاصيل شخصية جلالة الملك الله يرحمه، قديش كنت قريب منه وتفاصيله. كيف كان شعورك؟ يعني مش صعب الواحد يعرف الملك حسين، لأنه كان زي هيك، ما في أسهل من شخصيته. نعم. عرفتي؟ وأنا محظوظ كنت إنه شخصيته كان سهل إنك تصوريه. فالناس بيقولوا شو صوره حلوين وإشي، فمن حظي كمان إنه هو كمان بسهل. okay. مش بس يعني شطارة التصوير. ليالي الشمال الحزينة، ليالي الشمال الحزينة، ضل خليهم يوقفوها، خليهم يوقفوها. لا لا، ويسأل علي يا حبيبي، ليالي الشمال الحزينة، يا حبيبي أنا عصفورة الساحات، أهلي نكروني للشمس ونطرقات، يا حبيبي أنا عصفورة الساحات، أهلي نكروني للشمس ونطرقات، لسفر الطرقات لصوتك يندهني مع المسافات. هذه الأغنية اللي كان يحبها جلالة المغفور له، وإحنا آسفين اللي حطينا لك إياها. أنتم مش عارفين. إحنا بدنا نعرف، إحنا بدنا نعرف. يعني بالطيارة بس يحط فيروز. نعم. ونقعد نغني. شو وهي هي هي الكلمات بجرح مين مكان. مزبوط، هاي الكلمات بتجرح من مكان، واحنا احنا حابين تكون يعني مبسوط، احنا بدنا اياك تكون مبسوط معنا. بس شو المفاجأة اللي خلت فيروز تبكي من جلالة الملك؟ تفضل اشرب مي. احنا اسفين بس يعني هاي جبتوني تهلكوني؟ لا والله احنا من حبنا لجلالة الملك المغفور له، انت كنت اقرب انسان على جلالة الملك، فانت انت اللي حتكون بيننا وبينه، يعني اخباره احنا بنحبه فبدنا نعرف كل شيء عنه. انا شفتك انت كمان دمعتي. انا طبعا دمعت لانه بالنسبة يعني انت قدرت تحكي، انا ما بقدرش، مش قادرة احكي. عم نعمل هلا اكبر تنسيقة زهور بالعالم. سمعت فيها. بده يكون هاي هدية من الشعب الأردني للملك عبد الله. الله ما أحلى. مشان نثبت للعالم كله إنه إحنا نعم شعب متحضر. مزبوط. شعب ما عندناش أحجار. لا. الأحجار مش للمتحضرين، عرفتي؟ إحنا بنحب الهاشميين والملك عبد الله على راسنا. طبعا. طبعا. وإحنا بدنا نقدم له زهور. طبعا. والله يطول عمرهم. اللهم شكرا امين. إليك. اللهم امين. شكرا كثير لوجودك معي زهراب على شاشة نورمينا. شكرا.